هو المرجع الآن في الفقه الحنفی في بلاد الشام. یعنی فقہ حنفی پر یہ اتھارٹی ہے اور پورے بلاد شام میں اہل علم ان کی طرف رجوع کرتے ہیں. أنا أقول له هو قدوة العلماء المحققين، وهو رئيس العلماء الصالحين وزينة الذاكرين والعارفين، ومن أصحاب القلوب أصحاب الباطن، وهو من أصحاب السر، محقق المدقق والمؤلف كبير في عالم الإسلام، ألف كتبا كثيرا جدا في الحديث والسيرة والفقه الحنفي. هو صاحب الكتاب شعب الإيمان، هذا آخر كتاب من الإمام البيهقي. مؤلف كتاب شعب الإيمان، هو مؤلف كتاب سيدنا محمد رسول الله، هو مؤلف كتاب الفقه الحنفي وأدلته في 4 مجلدات، وهي داخل هذا الكتاب في منهج الدراسي عندنا في جامعة المنهاج. وأنا أقول لجميع العلماء والمدرسين أن يدخلوا هذا الكتاب في الفقه الحنفي وأدلته في مناهج الدراسية في مدارسهم. وهو رجل صالح مبارك صاحب النور صاحب الخيرات والحسنات والبركات. وهو أيضا أستاذ الشيخ ابني حسن محي الدين القادری أيضا. بیٹا حسن محی الدین شام میں جن اساتذہ کے ساتھ پاس پڑھتا رہا ہے اور ابھی واپس جائے گا، وہ 7-8 اکابر شیوخ اور اساتذہ میں سے سب سے زیادہ جن کے پاس پڑھ کے استفادہ کر رہا ہے وہ شیخ اسعد صاغر جی ہیں. اور طریقہ شاذلیہ کے اکابر مشائخ میں سے پھر ہمارے ساتھ ان کی محبت ہے جو ناقابل بیان ہے. میرے ساتھ محبت کرتے ہیں وہ اتنی زیادہ ہے کہ نہ میں بیان کر سکتا ہوں اور اس کے بیان کرنے سے بھی مجھے حیا آتی ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لقد تفضل شيخ الإسلام فوصفني بصفات الله أعلم بها، لكنه نضح بما فيه، والذي ينضح بما فيه يدل على نفسه، فهو مرآة المحقق. حيث أطلق شيخ الإسلام رحمة الله تعالى على سيدنا المحقق ابن الهمام، فشيخ الإسلام نال هذه الصفة ونال صفات كثيرة بعدها. أنا لا أحب أن أحدث، لكن حضرتني رؤيا الإمام أحمد بن حنبل رحمة الله تعالى عليه. الإمام أحمد بن حنبل رأى الله عز وجل في المنام 99 مرة، فقال: لئن رأيته تمام 100 لأسألنه عما يقرب العبد إليه. قال: فرأيته المرة الموفية 100، فقلت: يا رب، بما يتقرب المتقربون إليه؟ قال: بتلاوة كلامي يا أحمد. قلت: بفهم أو بغير فهم؟ قال: بفهم وبغير فهم. القرآن الكريم
يحتاج إلى فضائل من أهل العلم والمعرفة والتقى والزهادة والذكر لا يستطيع أن يفسره أي إنسان البتة. يمكن أن يكون له نصيب لشيخ الإسلام، نصيب من حديث النبي عليه الصلاة والسلام: لو كان العلم بالثريا لناله رجال من فارس. فلئن ناله أبو حنيفة النعمان منذ قديم الأزمان فقد ناله شيخ الإسلام في هذا الزمان. لقد عجن شيخ الإسلام بحديث النبي عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. تعلم القرآن وعلمه. الإقدام على تفسير القرآن يحتاج إلى شروط كثيرة عند أهل العلم وعند أهل المعرفة وعند أهل التقى: قيام الليل، الذكر، المراقبة، التوجه، العلم وسعته والاطلاع على فنون أهل العلم، مثل ما قال الشيخ شهاب فرفور، قال أن شيخ الإسلام جمع بين القديم والحديث، وأنا أؤكد قوله هذا: جمع بين القديم والحديث. فكلامه إذا أردت أن تزنه بميزان أهل العلم القدامى المفسرين وجدته سالما 100%. وزد على هذا ما يحتاجه الناس في هذا العصر من هذا القرآن. فحق لكم يا أهل باكستان ويا أهل العالم أن تفخروا بشيخ الإسلام الدكتور محمد طاهر القادري. حق لكم أن ترفعوا به رأسا، ولكن تحتاجون إلى المزيد من التعلم من علومه والإقبال على كتبه التي هي مملوءة بسائر الفنون والعلوم. لا ينبغي لكم أن تدعوها أو تعلموها أبناءكم وبناتكم ونساءكم حتى ينهض الإسلام وتكونوا جنود المهدي وأعوان المهدي. فقد أشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى الشرق حين ذكر أن 70,000 من أهل المشرق يؤيدون المهدي في دعوته. لا أحب أن أطيل، أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر